بعد فوزه باللقب الغالي. لهذا السبب شكر يوسف النصيري جلالة الملك محمد السادس. كنبغي نهديو هذا الفوز للجماهير، كنبغيو نهديو المغاربة تا هما اللي تابعونا وقفوا معنا، كنهدي لعائلتي تا هما اللي وقفوا معايا. واهم حاجة هو هذا الفوز هذا كنبغي نهديه لسيدنا الله ينصرو لينا، اللي كما كانش هو ما كنتش غنكون في هذه البلاصة هذه. بالنسبة للاكاديميه اللي دار هي اللي عاونتني باش وصلت لاوروبا وباش وراني انا هنايا وربح هاد la coupe هادي. كنبغي نشكرو على هذا الشيء هذا كامل. جميل في الحديث بأنه يتحدث على الماضي ولم ينسى من كان له الفضل في الوصول إلى ما وصل إليه. صحيح، وذكر فضل أكاديمية محمد السادس في وصول هذا اللاعب وفي بروز العديد من النجوم أيضا في كأس العالم كنايف أكرد أيضا. اللهم وفق المغاربة أينما كانوا. بعد فوزه باللقب الغالي، لهذا السبب شكر يوسف النصيري جلالة الملك محمد السادس. كنبغي نهديو هذا الفوز.